كيفكم صبايا؟ بنسوي اليوم حلاية الشامية. بلزمنا لترين حليب مع كاسة سكر، بالإضافة للكريمة السائلة، أي نوع كريمة بتحبوه، كريمة خفق طبعا، بالإضافة لمعلقتين ماء زهر وظرف فانيليا. بنحركهم منيح لحتى يدوب السكر والفانيلا. بنضيف لها كاسة تقريبا، كاسة نشا مع شوية مستكة أنا طحنتها معها. بنضل بنحرك لحتى يتماسك الحليب، بيصبح بهذا الشكل. هي صار معنا جاهزة. نسكبها بالصحون وبنزينها حسب الرغبة، شو بتحبوا بتحسن تزينوها. فيكم تضيفوا كمان فوق كريمة، كمان كريمة الخفق. صحتين وعافية.